بونجور، معكم فيولات. حابة أقدم لكم اليوم طبق عدس حامض. هالنوع من الأكل فينا نقدمه كسوب وحد منه وجبات أكل، أو إنه وعد أكل كاملة لأنه بتحتوي على كل المواد المغذية. بس قبل ما نبلش ما تنسوا تشتركوا معي بالقناة، وإذا حبيتوا الفيديو كبسوا على اللايك. ميرسي. لنعمل هالطبخة بحاجة ل 700 جرام سلق. أنا عندي هون سلق غسلتهم وحضرتهم. عندي بصلتين حجم وسط كمان فرمتهم وحضرت البصل. وعندي 300 جرام عدس أخضر يعني كباية وثلاث أرباع. وأنا حطيت هون كباية عدس أحمر. هلا بعد شوي بقولكم ليش زايدة عدس أحمر. وهون عندي نص باقة كزبرة خضراء يعني بتطلع 3 أرباع الكباية. وهون عندي نص كباية جزر كمان أنا فرمتها وحضرتها. وعندي هون 30 جرام توم طازة كمان فرمت التوم. وعندي ربع كباية زيت. أنا على طول بخلط الزيت، زيت زيتون مع زيت نباتي. وعندي هون ملعقة صغيرة ملح مع نص ملعقة صغيرة بهار أسود حلو. وعندي حامضتين لأنه هي اسمها عدس بحامض. وهلا أول شي رح بلش بالقلية. رح سخن الطنجرة، ولعت النار على حرارة وسط. بنطر شوي صغيرة شي دقيقتين 3 لتسخن الطنجرة. وبسقط الزيت، زيت زيتون مع زيت نباتي. وبنطر شوي لحتى الزيت يسخن كمان. هلا من بعد ما سخن عندي شوي الزيت يعني كان له دقيقتين مولعة تحته. رح سقط البصل المفروم. من بعد ما سقط البصل رح بلش بفرم السلق. وبتركها. هلا لما حطيت البصله على النار لازم افرم السلق. هلا انا هون اكيد مغسلتهم ومقطعتهم يعني شايل الضلع عن الاوراق لبلش افرمهم. غسلته، بس بدي اقولكم انه دايما الضلع من اوله لما بكون هيك بكون الضلع. انا قصيته من هون، واكيد لو كان ابيض كمان بدي ارجع قصه من هون. بدي شيل منه على طرفه على طول احسن. وبعدين بدي قصه قطعه صغيره. بس اذا شي مره كان في هون شي لونه بني او حيلا دبغه لازم نشيلها بالسكينه قبل ما نفرم الضلع. وهلا رح افرمه. هلا بعبدها شوي البصل لتدبل، وبما انه بعبدها شوي وبدي اعجل فيها كمان انا بفضل غطيها. وهلا بس دبلت عندي البصله عطت شوي صغيرة على لون أشقر. بدي سقط الثوم عليها وبحركها وبنطر شوي لتدبل الثوم. وهلا فوق البصل والثوم بدي سقط العدس الأخضر مع العدس الأحمر. وقبل ما سقط العدس الأحمر بدي سقط 4 كبايات مي احلى ما القلية عندي تحترق. واكيد بعبدي مي، بعبدي 4 كبايات فوق اللي حطيته. هلا رح سقط العدس الاحمر. انا هيدا غسلته. هلا انا حطيت هون عدس الاحمر لحتى تعطي للطبخه نكهة دسامة وتصير المي تبعت الطبخة الصلصة سميكة. هيك ما بحتاج حط لها نشا
او طحين، وما بحتاج حط لها بطاطا لحتى تعطي نشويات للطبخه لتسمك الصلصه ما تضلش مثل المي. لهالسبب انا حطيت العدس الاحمر. العدس الاحمر بيغنيني عن الطحين، بيغنيني عن البطاطا او عن النشا لحتى تشتد الصلصه. وبدي زيدها بعد 5 كبايات مي للطبخه. وهلا بدي زيدها بعد مي لانه الطبخه بحاجه لمي. وهلا بنطر لتسخن المي عندي وبسقط السلق. وهلا بس بلشت المي عندي تسخن وصارت قريبه للغليان، لازم سقط كل الخضره مع بعضها. سقط الجزر. هلا في الواحد اذا ما بحب الجزر، اذا بحب يحط بطاطا في يحط رسام بطاطا مع هالطبخه. هيدي بروح لها الطبخه جزر وبروح لها بطاطا معها. هيدي الطبخة في منهم بيقولوا لها شوربة عدس بحامض، وفي منهم بيقولوا لها عدس بحامض. هي بتنطبخ كشوربة وبتتقدم كشوربة او كوجبة كاملة. هلا هون عندي الكزبرة، رح نازل الكزبرة خضرا عليها كمان. يعني هالطبخة كمان منيحة كتير للناس اللي عم تعمل رجيم، بحب تنزل وزن، كتير منيحة هالطبخة بتساعدهم. رح زيدها بعد كبيتين مي، هونيك حطيت لها 8 ولح بعد زيدها كبيتين وخفف النار تحتها وغطيها. هلا بعد رح زيدها كبيتين مي ورح غطيها وبنطر لتسخن لحتى حسها عم تغلي، وبخفف النار وبتركها لتستوي على مهلها. هلا فوق الطبخه بدي رش الملح والبهار، وارجع اتركها تغلي شي ربع ساعه، وارجع سقط فوق منها الحامض. هلا رح غطيها كمان، حطيتها على النار الخفيفه لحتى تستوي على مهلها. وهلا من بعد ما كان إلها 20 دقيقة الطبخة عم تغلي كلها مع بعضها، بدي زيدها. مش رح احط، انا هون عصرت حامضتين بس رح احط لها بس 3 ملاعق حامض، وبعدين الواحد بيزيد بصحنه قد ما هو بحب. وهلا خلصت طبختي عدس بحامض، ومثل ما قلت لكم انا ما حطيت كل كمية الحامض بالطبخ، الواحد بيزيد قد ما هو بده. رح يكون كاسة الحامض على الطاولة موجودة حد جات العدس بحامض. وهيدي طبختنا، بتمنى تكون نالت اعجابكم، جربوها والف صحتين.